شوقتيني احكي. يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف، كفك شو في حكي واخبار وشغلات غريبة عجيبة. احكي. في وحدة سمينة وكبيرة بالعمر مو ناويتلك على الخير بنوب بنوب بنوب. ايه والله، هاي الكركمة ضرتي ام خالد. هاي ناوية تشلحك شي؟ إيه شو هالشي؟ مثل شو بقى؟ شي مثل مصاري، أملاك، بيت. ايه والله، هي بدها تشلحني البيت اللي كتب لي اياه ابو خالد. ايوه، في عندك شخص، ايه شخص مسافر او مسركن بالكركون. ايه والله باين عنك شاطرة كثير وفهلوية كمان.